السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وكتشوفوا هذا الفيديو باحسن الاحوال. اليوم غادي نهضر لكم على ايبورا. هاد l'application هادي كتقدروا تربحوا منها واحد الشيء غير بال reçu ديال التقديه ديالكم. كنت déjà هضرت على هاد l'application هادي تقريبا في 2017 2018 فاش يلاه فتحت القناة ديالي، وبغيت نعاود نهضر فيها لانه جدوا فيها بزاف وساهله وما كتطلبش بزاف ديال المجهود وكتاخذوا صريف غير من داكشي اللي كتقداو. قبل ما غادي نبدا نشرح لكم على هاد l'application هادي، غادي نديكم معايا تشوفوا المنتوجات اللي غناخذ اللي انا déjà شفتهم في l'app. بهاد المنتوجات هادو غادي نشرح لكم l'application. يلا معايا. انا وصلت لوالمارت باش نتقدى داك المنتوجات اللي خاصيني ونشاركها معكم. ودابا غادي ندوزو للشرح ديال هاد l'application هادي، هي سميتها ايبوتا. انا غادي نحطها لكم هنايا والامريكان ينطقوها ايبورا. كنفتحوا l'application بحال هكا، كيعطيوكم هنايا sign up ولا login، يعني على حساب نتوما الا كنتو déjà فاتحين معاهم غادي ديروا login، الا كنتو يا اول مرة غديروا هاد ال sign up هادي. المهم كتعمروا المعلومات ديالكم اللي طالبين لكم، السمية، الايميل وداكشي كامل اللي غيطلبوا لكم. خصكم انكم تفيريفيو الكود اللي غيصيفطوا لكم في الايميل وصافي، وغادي تدخلوا معاهم. غيطلبوا لكم واحد الكود ديال friend، هذاك الكود انا غادي نعطيه لكم فاش غادي نوري لكم هذا الفيديو. غادي تلقاو يا اما مكتوب في صندوق الوصف او لا غادي نكتبوا لكم هنايا في الشاشة. كيف ما شفتوا هذا هو الكود ديالي الخاص بيا، كيكون كل واحد عنده كود خاص به، يعني كتفتحي معاهم حتى نتوما غيعطيوكم كود خاص بكم. هو هذا الكود هذا ملي كتدخلوه نتوما كتاخذوا $5 وانا غادي يعطوني $5. كان من قبل كنتو كتاخذوا يمكن $10، ولكن دابا نقصوا داروا $5. وكيكون عندكم هاد البلاصة هادي حتى نتوما كتبارطاجيو الكود ديالكم مع شي واحد اخر، باش منين كتدخلوا حتى هو كياخذ $5 وانتم تتاخذوا $5 على هذاك الكود. المهم هادشي اللي كاين هنايا. غادي ندوز نوريكم هاد الصفحة الرئيسية، كيكونوا بزاف ديال المحلات اللي كتقداو منهم. الا بغيتو تحدوا تكتبوا المحل وصافي وكتدخلوا ليه. انا غنجرب معكم هنا وولمارت، كتدخل ديك الصفحة ديالو الرئيسية باش تشوفوا المنتوجات اللي كاينين تما. المهم المنتوج اللي بان لكم وبغيتو تخدموه كتوركوا على ديك العلامة اللي في الجنب باش كيدخل لكم داك المنتوج باش غتسكانيو ال reçu ديالو. كيف ما شفتوا هنا كاين بزاف ديال المنتوجات. كاين هنايا العلامة اللي لتحت كاين ديال limite، كيكتبوا لك limite شحال تقدري تشري في reçu واحد. مثلا كاين اللي كيكون عندك الحق 5 الحاجات في reçu واحد، ممكن تاخدي 1 2 3، المهم ما تفوتيش 5. وكاين اللي كيكون فيه غير 2، يعني ما تفوتيش داك limite. وكاين بحال هادي كيكتبوا لك must buy 2، يعني خصك تاخدي 2 عاد تاخدي داك ال bonuses اللي كيكون هذاك ال cash back. ضروري انكم فاش تبغيو تدخلوا شي منتوج قراو هنايا فين كاين داكشي كاتبين داك الوصف ديال داك المنتوج، قراو. خاصكم تاخذوا طبق داكشي اللي كاتبين لكم، يعني العبار ديال داك المنتوج، السمية، كلشي خاصكم تقراو هذيك مزيان باش تستافدوا من داك الفلوس اللي غيرجعوا لكم. المهم غادي نوريكم هنا دابا كيفاش غادي تسكانيو ال reçu. كتمشيو لهذه اللي لتحت، ها هي هنايا ديك ديال ال reçu، وكتختاروا store اللي ديال داك ال reçu اللي تقديتو منه. انا هنا استعملت وولمارت، غادي ناخذ من وولمارت. كطلع لكم هاد la page هادي باش تسكانيو ال reçu. ملي كديروا continue كيطلع لكم فين تسكانيو الباركود، ولكن حنا قبل ما غادي نسكانيو غنمشيو نديروا العلامات اللي مازال ما درناش لهم العلامة. كما كتشوفوا البنات انا رجعت كديروا داك البحث على store اللي بغيتو صافي كتدخلوا ليه. قبل ما تسكانيو اي reçu خاصكم ديروا هاد العلامة كيف ما شرحت، يعني ضروري هاد العلامة. هاد العلامة ديال ال reçu راه كيطلع لكم اي reçu كيف ما كان كتسكانيو كتاخذوا ليه ديك 0.25 وصافي. كديروا ديك العلامة على المنتوجات كاملين اللي نتوما خديتو قبل ما تسكانيو ال reçu باش يتحسبوا لكم. انا جيت كنقلب على دوك المنتوجات اللي déjà خديت من وولمارت. صافي غادي نختار هادوك اللي خديت باش نسكاني reçu. هذا خديت ما درتش ليه العلامه، وخديت واحد المنتوج اخر حتى هو مازال ما درتش ليه العلامه. المهم انا جيت لقيت déjà هنا دايرة ليه العلامة ولكن ما طلعش ليا في ال reçu، عاد كنشوف باللي خاصني نشري جوج عاد نستافد من ديك الدولار. المهم انا تصيدت في هذه ولكن ماشي مشكل، انا كنت بغيت غير باش نشرح لكم. المهم هذا صدقنا ما غاديش ناخذ ليه ديك الدولار حيت خديت غير واحد ما خديتش جوج. المهم دابا غادي نمشيو نسكانيو ال reçu كيف وريتكم، غتمشيو لتما غادي تلقاو ستورات اللي تقديتو منهم صافي، وغادي تكملوا غادي يطلع لكم فاش تسكانيو ال reçu. هنا غادي نسكاني ال reçu ديالي داك الباركود كتسكانيو، خاص تطلع لكم بحال هكا وتخرج لكم واحد العلامة خضراء هنايا، يعني تسكانا كيطلعوا لكم كاع دوك المنتوجات اللي نتوما درتو لهم علامة وصافي، وكتكليكيو على هذيك اللي لتحت باش كتستافدوا من داك الثمن اللي كاين في ال reçu. صافي كيعطيوكم هنا غادي يوصلوكم فلوس على 24 ساعة، ولكن ما كياخذوش 24 ساعة، في البلاصة كيخرجوا لكم، يعني ما كتاخذش حتى 5 دقائق كيوصلوك. هنا عندي reçu اخر كنت خديت فيه الفرماج، انا غادي نعاود حتى هو نسكانيه. كتمشيو كيف ما وريتكم في الاول، كتمشيو لل store اللي بغيتو صافي. هنا غادي نسكاني، بغيت نوريكم هاد الحالة وحده اخرى باش الا ال reçu مثلا عييتو معاه وما بغاش يتسكانا، ما بغاش يتسكانا لكم داك الباركود، فهمتوا؟ حيت شي مرات تيوقع ما كيبغيش يتسكانا داك الباركود. في هاد الحالة الا ما بغاش يتسكاني لكم غتوركوا على هاد التحتانيه هذه اللي هنايا باش غادي تكتبوا الباركود هكاك، الارقام ديالو غادي تكتبوهم، هاد الارقام اللي كيكونوا فوق من الباركود شفتوهم هما اللي غادي تكتبوهم هنايا. كيف ما شفتوا البنات ها هو صافي داز هذاك الكود صافي راه دخل. هنا كيطلع ليا الفرماج اللي خديت وال reçu، التصويره ديال ال reçu، يعني ما كتكونش ديما هاد القضية ديال ال reçu، كتكون مرة مرة كيطلع لك ال reçu جوج المرات او لا 3 المرات، اما راه كيكون غير مرة في شحال. المهم صافي غادي نكمل هنايا باش ناخذ هذاك الفلوس اللي خديت عليهم. غندير done وغادي نمشي نوريكم واش دخلوا. هنايا البنات كيبانوا لكم راهم ما دخلوا، شفتوا هما كيبانوا لكم. انا كانت عندي في الاول 10 دولار، هي تزاد ديك 3.96. باش كتعرفوا هذوك داكشي اللي دخلتوه هما كيطلعوا لكم هنايا، كيطلع لكم وحده فيها 2.35 دولار والاخرى فيها 1.50 دولار. هنايا كيعطيوكم الشهوره اللي دخلتو فيهم، حيت انا مده زمن ما دخلتش فيه، ولكن راه كيوريوكم هذوك شحال دخلتو. هنا غادي نوريكم شحال كان عندي، شحال دخلت انايا من الاول. ها هي هنايا كاينه 400 دولار و59، يعني من نهار فتحت حتى لدابا، ولكن راه مده هادي ما كندخل والو في هاد l'application، مع كنت محيداها يلا دابا رجعت ليها وصافي. هذا هو هادشي اللي كاين في هاد l'application البنات. هنا اهم حاجة ما شرحتهاش لكم كيفاش تخرجوا الفلوس. غتدخلوا فين كاينين الفلوس، غتوركوا على هذيك الثانية، غادي يطلع لكم يا اما تاخذوها gift card ولا في البنك. ملي كتدخلوا ال gift card المهم خاصك تكون عندكم 20 دولار الفوق، يعني كاين بزاف ديال المحلات اللي تقدروا تقداو منهم، كاين بزاف، اولا تاخذوها من البنك ديالكم على حساب ال PayPal ولا اللي بغيتو البنك اللي كتعاملوا معاه. راه ساهله، في الاول غتبان لكم شوية صعيبة ولكن راه ساهله بزاف. وما تنساوش انكم تدخلوا الكود، حيت هذا الكود هذا هو اللي غتستافدوا من 5 دولار الاولى، وتبارطاجيو الكود ديالكم حتى نتوما الا بغيتو تعطيوه لشي واحد، كل واحد كيكون عنده الكود الخاص به هنايا. صافي هادشي اللي كاين في هاد l'application هادي البنات، نتمنى نكون شرحت لكم ووضحت لكم شوية. ما تنساوش الى عجبكم la vidéo تبارطاجيو مع البنات اللي مهتمين او ولا شي واحد اللي عارفو مهتم بحال هاد l'application هادي، وكاينين بزاف صراحة. الا بغيتوني نشاركهم معكم من بعد كتبوا لي في التعليق نشاركهم معكم، كاين بزاف ديال les applications. المهم البنات نتمنى نشرح لكم مزيان، وان شاء الله حتى الفيديو الجاي. يلا بسلام عليكم.